أنا عابر سبيل في هذه الدنيا، دائما مبتسم، أضحك كثيرا ولا أبالي لشيء، أسامح كثيرا لدرجة السذاجة، وثرثرتي ليس لها نهاية، وصمتي يزعج الكثيرين، أتظاهر بعدم الاكتراث وأتقن فن اللامبالاة، وأتجاهل كل ما يؤلمني، لا أظهر ما بداخلي لأنني أحبهم ولا أتمنى مضايقتهم بما يتواجد بين صفحاتي، ولا يعلم ما بي إلا خالقي، وهذا يكفيني، هو السميع، هو العليم.